مالي عاوز حاجة تانية بالحياة كلياتها هلا حاليا صراحة. بستسلم. ايه بلا، وعاوز انزل دكتور وتفقع بصراحة كمان. عبود احكي لنا نكتة، يطلع من راسي بصراحة. عندكم امتحانات الاسبوع الجاي؟ موفقين ان شاء الله. شو صار لك حاليا زلمة؟ اشرب شاي، مشرب شاي، اشرب زوزة، انا مشرب شاي، اشرب شاي، اشرب زوزة، انا مشرب شاي. خلص كان فاصل اعلاني، خلصنا. هلا نرجع لحديثنا. بدي اخبركم شغله قررت اعترف لكم فيها صراحة، وانه كل الاتهامات اللي انكبت علي بهذا الشهر طلعت صحيحة. انا كنت عم حاول انكر قدر الامكان، بس صار لازم اخبركم. بعرف حجم الاغلاط اللي عملتها انا كتير كبيرة بالحياة، بس هذا اكبر غلط كان بحياتي وانا عملته. انا اللي ثقبت الاوزون صراحة. انا ما كنت حابب اخبركم، بس لانه خلص اتهامات كترت وانه انا عملت كتير اشياء، بس انه ثقبت الاوزون كنت عم حاول اتهرب منه، بس انا ثقبت الاوزون صراحة. يا اسطى، بس انتوا لسه ما بتعرفوا، انتوا مفكريني مسكين وادمي وبس بدي الفن بتاعي وانجح وحركات، بس انا بصراحة عن كامل القصد والاصرار والترصد قررت اني اثقب الاوزون وثقبته. فرجاء بكره بدي اياكم على الفيسبوك كلياتكم تقوموا تكتبوا خبر عاجل الشاب يثقب الاوزون، بس من دون قصد. انا وعم كوع ثقبت الاوزون، وانت انت اللي ايه، أتظن أنك قد طمست هويتي ومحوت تاريخي ومعتقداتي. عبثا تحاول، لا فناء لثائر، أنا كالقيامة ذات يوم آت. أيوة حياة الميمة، عرفنا عندك دقن. حاول أورجيكم، بس حاول أقول لكم عندي دقن. ما اشتقت تسرب النوم؟ Good question صراحة. بلا عبالي اسرب لكم. هلا نشوف التوقيت المناسب لننزل الغنية. الفنان الشامي يعترف انه قد ثقب الاوزون. خلص انتشر الخبر، هلا عم انفضح. هي مالا طاقية، هي شحاطة بابا نويل. كان فايت لعندي شلحته شحاطته للذكرى. يا عمور عايدتك على النوت، كل عام وانت بخير تقبريني، من اهم ال fans عندي والله، ما بتقصري معي دايما. كل عام وانت بخير. هي مو شحاطة اخوي، يعني تقريبا بالمبدأ هي مبدأ شحاطة، بس شحاطة شحاطة طويلة. فناني والله انت مسلي. شكرا على الإهانة، شكرا متشكرك. حرام الاحتفال، احنا مسلمين. انا بمدينتي بدمشق بالشام، من محل ما خلقت، كان اخي المسيحي بيحتفل معي بالاعياد. وبذكر في عندي رفيق ريكاردو كان مرة صام معي برمضان، ونحن بنحتفل معهم، ونحن قوم جميل متجانسين مع بعض وعايشين حياة سليمة. الله ينجحكم بالامتحانات يا رب، وإن شاء الله بتتوفقوا بالامتحانات وما في شي بيوقف بوجهكم يا رب. وبيكون كل شي معكم لذيذ، وبتاخدوا علامة تامة، وبيتفتح مخكم أثناء الأجوبة، وبيكون كله لذيذ يا رب. البعض من المرطبات. شو عم تشرب؟ شاي، شاي صحي مليء بالعسل. ويصير عندكم G class وتاخدوا 6 جوائز بسنة بمادة الرياضيات، و شو كمان بدكم ادعي لكم؟ ويصير معكم iPhone حلو عشان تحلوا عني تبطلوا تطلبوا مني iPhone، لانه انا بحس الحمادات البنك المركزي تبعهم. فجأة بفوت عم بشوف طلبات المراسلة، بلاقي انه شي 10,000 على السريع يطلبوا مني iPhone. اخوي شاهد الشامي يضع موسيقى توم وجيري على ال live كمان، هي خبر عاجل خلوها بكرة. أنا بدي واحد من الهوديات تبعك. okay. يلا حرك حالك ورجينا. okay. هاي أحلى زينة اليوم. تعال في زينة هون مرماية كانت أثناء غفوتي. ثواني. حلو. ايه. حبيز. زين لك. والله والله أنا بإيدي. جو ساعتك. شو دخلك؟ شو دخلك؟ شعراتك بطلوا منكوشين ليه؟ خففون كتير عشان ما يبينوا منكوشين. بحس عيونك عم تحكي القادم أعظم بإذن الله. بإذن الله. قد ما جارت علينا هالسنة بنعوض على السنة الجاية. ثواني، من شهر 1 Joy Awards، صبرا أول حفلة ببيروت Hall، tour أوروبا، tour أمريكا، tour كندا، حفلتي مع سلطان الطرب بدبي، كان فيها كتير محطات هاي السنة، كان فيها كتير اشياء، فيها اشياء تعلمتها، فيها اشياء انبسطت فيها، فيها اشياء زعلت فيها. بس احلى شي ضل بهاي السنة هو انه انتو زدتوا، واللي كان معي بقي معي. ممنون للحمادات الأوفياء، ما في أوفى منهم والله. تتذكر وقت كنا بس 2000 حدا بال live؟ Yes بتذكر. في شي مخطط تعمله السنة الجاية؟ كتير اشياء مخطط اعمله السنة الجاية اكيد، كتير كتير اشياء. بس خلينا نعمل هالمرة السنة، خلينا نعمل. نحن أكسجين حياتك. أعترف، أعترف حتى حماداتي نرجسيين. عفوا. بدنا ال live الجاي تطبخ لنا. بشيل بشيل أعملكن أكلة طيبة ونعملها على ال live كلياتنا سوا. أنت عم تتعب من نجاحاتك وغيرك عم يتعب من مراقبته. بقلن حب وحنان. أنا وحماداتي مشغولين صراحة، عنا كتير اشياء نعملها. متى راجع ألمانيا؟ ما بعرف، بس إنه أكيد حارجع. رح سوي تصميم مع ميسي إلك، شو قلت؟ أكيد ما بشيل زيد شعبيته بالمنطقة، بس إنه فيك. بحبكم كتير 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 كتير. شكرا لانكم هون، لانه بسببكم انا هون. دكتور عنا بعيدة، في عمل مشترك كتير مهم جاي حيكسر الدنيا مع شخص مش حتوقعوه غالبا. انتبهوا حالكم، ضلكم بألف خير، تأكدوا اني بحبكم.